السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا ذهب أبو غضب ويا البارت 48 الجزء الثاني. مقابل قوة أجيب الراس على الراس وعاند دنيتي عناد المجانين، وأنا ما أطيح أن أقل الروح لا بس على جروحي تشوي ولا تصيحين. شربني زمان هموم من كاس أقسى وأمر من سم الثعابين. تجرعت تجرعت بصبر ما سمعت ناس، لكن يا حيف فضحني يا شين. أنا روحي جيل يهدمها يا فاس، وأنا المرمرة حد بي سكاكين. لخلي جفوني عالدمعات حراس، وكل العين فنج بعد تبجين. إذا وصلت منيتي لقطع الأنفاس، وواجب من يمر شامت تضحكين. مرمر سقف روحي وصله بساس، لا من جام بيتي وساس من طين. وطبع بالروح يشبه ورقة الياس، يتكاثر عطرها بفرك الإيدين. راهب شهور مرت وأنا ما شايفه، أحس أنا روحي تفطرت من قد ما عطشان على شوفته. رقم كلمتها بآخر اتصال بينا تاكل وتشرب وياي، ومن قالت أصير بالشارع ولا أرجع لك. كلماتها حرفا حفرا راسي حفر، انطب أنا بقلبي قبل عقلي. ثاني يوم من التحاقي اكو احساس بداخلي غريب. اتصلت العصر بامي، قالت كل شي ماكو واحنا زينين. رغم اطمنت على وضعهم بس بعدني ما مرتاح. الساعة ب 12 تقريبا رجعت اتصلت بفاطمة، وانا ادري يومية مثل هيك شو وقت امي وفاطمة ينامن، بس ما ادري ليش اتصلت. وفعلا من اتصالت بفاطمة حكت لي اجت مرت عمي لبيتنا، هو ضحى تعبان. صح هواي أذتنا، بس اجى الوقت اللي لازم ننسى كل شي. لازم اشقد ردت انتقم منهم، بس بالاخير انا دفعت الثمن غالي. الله يهمل ولا يهمل. مرت عمي، هذا كان عقابها بسبب سوء أعمالها. دمرتنا ودمرت عائلتها بسبب عينها الفارغة. بس شحصلت الفلوس اللي باقتهن يقدرن يرجعن ابنها، وكل شي ما تسوي الفلوس ولا تقدر تشتري بيهن راحت بالها وعافيتها من جديد. جتها انه جيتها انه كانت صدمة بالنسبة إلي. سألتها عن لارا، قالت اجت وياهم. قلت سديتها منها، بس أحس روحي بصراع بين قلبي وعقلي. عقلي اللي يستذكر كلماتها ويحاول يكرهها، وقلبي اللي ي... يثن يثنين اللي اللي يحثني أروح عنه وأشوفها وأشبع شوف منها. حاولت أمنع نفسي وأشيل الفكرة من راسي. شغلت أغنية كل ظني تنسيني. خليت الهيدفون بإذني ورجيت راسي على السرير أستمع لكلماتها. ما لقيت نفسي غير جريت السويتش وطلعت بوجهي للنجف. وصلت تقريبا ب3:30 الفجر. عندي نسخة ثانية من مفاتيح البيت. طفيت سيارتي ونزلت. قلبي من لهفته يريد يركض قبلي يشوفه. فتحت الباب على كيف وصعدت بوجهي للغرفة بدون ما حد يدري. دخلت الغرفة فاطمة بكل هدوء. انسدت باب انسدت فاطمة فزت ندست فاطمة فزت خايفة لأن ما متوقعة أجي. أشرتها بمعنى سكتي. طلعت وراي. طلعت. قلت لها روحي نامي بغرفتي ساعة بس أشوفها وأروحن. فاطمة ما حكيت شي، بس وجهها مبين عليه القلق. راحت لغرفتي وأنا دخلت على مصي مصيبتي. اشعلت أفادي بعنادها. سديت الباب على كيف، جريت الكرسي بدون صوت، قعدت قبالها راقبها متلفلفة بالبطانية، خصلات شعرها الناعمة واقعة على عيونها. تمنيت أبعدهن وأبوس عيونها الميت على شوفة نظرة منهن. من كل قلبي تمنيت أرفع الغطاء وأمدن طولي ويا طولها، أحضنها وأنام. أريد أبكي بحضنها وأريد أطلع ضيم قلبي وقهر روحي بفراقها. هواي بقيت أراقبها لحظات شيطانية يتفزني. أصخم الدنيا وياها، واللي يصير خلي يصير. المهم أرتوي منها. أكثر من ساعة أراقبها وأحرق بروحي حرق نار غدت روحي وهي قدامي. شفتها فتحت ذبت بعيونها لونهن رجف قلبي من ابتسمت. باللحظة ذكرت كلامها، قلت لها تصيرين بتشارع ولا ترجعي لي. عقدت حواجبها، يمكن عبالها حلمانة. عدلت قعدتها وفركت عيونها، وانا قوة كاتم ضحكتي عنها اكثر من مرة. ترمش بعيونها ما مصدقة انا موجود. اخر شي طفرت من فراشها وقعدت تتعثر. لزمتها من زندها الاخذ قلبي وانا اشوف بياضة المحروم منه. وقعت بحضني، طوقت صرها بيدي مقربها صدري. رافعة وجهها تباوع لي. شلعتي ش... شلعتني شعر وهي تهمس باسمي من خوفها.
لا راهب. راهب بدون وعي ولا تفكير مني جريت راسها بستها بقصتها، جريت نفس ترس روحي، خبرتني من حسية ترجف، صارت أعصابي ترجف عليها، متت عليها أتمنى أضمها بقلبي، يمكن أدفنها بروحي وهم ما أشبع منها. لا ما مصدقه، هو قدامي يعني ما جاي أحلم، جسمي ابتعد من الخوف بمجرد شوفته قدامي، سلبني تسلبني رهبة ورعب. ردت أفتح الباب وأطلع بس حظي فقر، عثرت لزمني، لمست إيده على الإيدي اللي خلتني أختض أباوله. قصتها عرقت صارت تنضح عرق، أنفاسه تخربطت وسحبني براسي، لفحتني حرارة أنفاسه قشعر بجسمي وارتبكت بعد وجهي عن وجهه، وهمس بصوت ناصي ووجهه مقابل وجهه. ما يفصلنا شي، راهب ولج ما مصدق، والله قلبي فزعني نص الليل جابني حتى يشوفك. لا لزمت ايده حتى ابعدها عن وجهي، قلت له وخر راهب، راهب منين جايبه كل هاي القسوة فهميني، ولج كل مرة احلف ابتعد ما القى روحي غير ضعيف قدامك، فهميني ليش اضعف قدام عيونك. لا راهب الله يخليك اطلع. راهب مو قبل ما اخلي حد لكل شي، وهالمرة لو تقولين ايه ونترك كل شي ورانا، لو تقولي لي خلص ماكو امل بيناتنا. لا جسمي يرجف احس ان راح يغمى علي. قلت له انت قلت له قلتها ماكو امل بيناتنا، انت مو تقول ما اريدك بس اريد اكسر خشمك. راهب بوعت لها ما اعرف شحكي وياها، هذا كلامك النهائي يعني ايس واقطع الظن ما نرجع سوا. لا هزيت راسي بمعنى ايه. راهب هواية طلعتني درجة تمنيت اشلع قلبي ويحبها واشمره. قلت له خلص يجرالك التردي وهالمرة وعد مالي شغل بيك. تركتها وطلعت روحي شيطة، شنو من بشر ما ادري تقلي. تلقتني فاطمة واقفة بالباب، قلت لها راجع لبغداد لا تجيبين طاري لحد. بجيتي هزت راسها وطلعت من البيت مختنق. ما ادري شلون وصلت لبغداد تعبان. دخلت غرفتي بالدوام تلقاني قاسم الساعة 7:30 الصبح. قلت له اريد بس انام لا تقعدني ابد، ولو يحترق المركز لا تقعدني. وفعلا نمت، بس لما تعبت من التفكير وانا استرجع كلامها وبذكرياتي. لا راح وبعدني ما مسيطر على 7 دقات قلبي، واللي أحس إني بقضن. قعدت بمكاني برجلي ما يعين إني اختنقت وانهضمت شهور وأنا أحلم بشوفته. أحبه لعد ليش من يكون قريب أتمنى أصده وأصيرا أتفنن بأذيته من أشوفه متعذب. انفتح الباب دخلت فاطمة قعدت يمي محتاجة أبكي، خليت راسي على رجلها وانطلقت العنان لدموعي. فاطمة تريد تعرف ايش سوالي حتى هيك ابكي، بس كنت مختنقة وصدري رجع يحرقني. تذكرت كلام غزل، ما لقيت نفسي غير حكيت لها كل شي بخصوص الشال اللي اخذت اللي اختفى بيوم العقد مالتنا، وكلام المرة عن السحر، واعتراف غزل انه هي مرة سالفة السحر. احكي فاطمة مصدومة وتضرب على خدها بخفة. فاطمة توش حكيتي؟ ليش سكتي من ما حكيتي من زمان؟ لا عدلت قعدتي وقلت لها ليش هن المصايب نظني مجال، شنو وحدة ورا الثانية يوقعن على راسي وكل وحدة أقوى من قبلها. فاطمة إذا ظليتوا اليوم هنا حتى تاخذك أمي وأخوك للعلوية أكو سادة بالحلة مضروب بهم المثل، جدهم عنده شارة ومشورتها أحفاده ايدهم وفضل الله عافية. لا ما اعرف فاطمة اترك الموضوع هالفترة لان البي مكفيني، وبعدين اخوك راد مني جواب وقطعت املها المرة فدنو. فاطمة رادت تقنعني احكي لامي بس رفضت لين احس نفسي خلص نهيت كل شي هالمرة، وبن كلامه مبين تعب وياي مستحيل يتنازل مرة ثانية لان ذل نفسه الي بما فيه الكفاية. الساعة بالتسعة قعدت أمي ومحمد، لقينا فاطمة مجهزة ريوق، دخلت الحمام غسلت وبدلت حتى نرجع لبغداد. محمد قال أمركم تزورون السيدة شريفة بنت الحسن عليه السلام دامها بطريقنا. عمتي شقد لحت حتى نبقى يوم ثاني، وحتى أمي كيف تريد تظل، بس محمد رفض قالها دام طابت النفوس إن شاء الله الزيارات تكثر بيناتنا. ودعاهم وانطلقنا متوجهين للسيدة شريفة عليه السلام. أنا جايب عباية وياي لبستها ونزلت اليس سدني أبكي مهضومة. محمد قدامي يمشي يدفع بأمي بالعربانة وأنا وراهم وعيوني غوشا بدموعي تنزل. دخلنا للشباك بكيت من كل قلبي، تمنيت يرتاح ببالي
وأرتاح. أريد أعرف أنا شنو، أريد بالضبط ليش كلامي وتصرفاتي متناقضة من يوم عقدنا أنا وراها ولحد هذا اليوم. قلت لها: يا سيدتي مولاتي، إذا كانت تصرفاتي ناتجة بسبب السحر وأعمال الشيطان الما يخافا الله، فأريد منك تخلصيني من هذا الشي، لأن نيتي يمك أطلب من الله ومنك تشفيني. تعبت يا مولاتي، والله تعبت، لا أعرف شنو أريد ولا أعرف شو أتصرف. أريد أرتاح وراسي يصفى وأصفالي على راي بدل التناقض اللي أنا بيه. ساعة كاملة إحنا بالزيارة، أمي ما أسمع غير صوت شهقاتها بالبكي، سحابتها وهي والعربانة، لأن هواي نسواني يدافعن وخاف يوقعنها. طلعنا برا، محمد ينتظرنا عيونه حمر، وهذا حاله من يوم وفاة مهند أخوي. اتغير مربي لحيته وعايش بحزنه وحده، لأن هو ومهند قبل ما يسافر كانوا مو بس أخوة عبالك أصدقاء. أكثر واحد متأثر بينا محمد. رجعنا لبغداد، بس شي بيننا مرتاح، يمكن لأن صالحنا ويا بيت عمي، لأن أمي قضت النهار بس تضحك ومرتاحة نفسيتها كلش، بس تبقى القصة بداخلها على أولاد أخوي الأربعة. يوميا تتصل بندى تطمن عليهم. بالبداية أمهم حيل تعبت لأن متعلمين على أبوهم. كانت ندى تشتكي دائما بسبب دلال مهند البناته التوأم، تقول طلع عينهن وهن صغار، وحتى من يغلطن ما يحاسبهن، كلش يحبهن. أما بالنسبة للتوأم الثاني، اثنين ولد، سماهم رافد ومحمد على أسماء أخوانه. مرت الأيام وأمي ومرت عمي يوميا يتخابرن، وحدة تحكي للثانية أبسط الأشياء. أمي ما تقدر تلزم التليفون، لذلك أفتح سبيكر وأخليه يمها. بيوم قاعدين كنا أمي عينها على محمد ومبتسمة: محمد خير حجية اليوم ناصبة علي من الصبح لسه شكو. سعاد يا يمه أريد أفرح بيك قبل ما الله ياخذ أمانته. محمد هم رجعنا لهالسالفة. سعاد أريد أشوفك، أريد أشوفه وليداك قبل ما أموتن. محمد اسم الله عليك حجية، ش عندك ويا الموت اليوم؟ وبعدين عمري تتناوش 38، تقبل تاخذ لها شايب؟ لا بأضحك، سهمك الراحة، أصلا أكو بعدهن صغار بالعمر، يتمنى أن ياخذن واحد بعمرك لأن يشوفن واعي وفاهم. سعاد: أنا شفت لك بنية تنحط بالقلب وحبابة وحلوة. محمد: ومنو هاي بالله؟ سعاد: فطومة بنت عمك. لا بقيت صافنة، يمكن إذا واحد يجي قبل ويقول لي فاطمة ياخذها محمد، أقول له أنت مخبل ومستحيل يصير هذا هيك شي، بس سبحان القادر على كل شي، اللي قلب حالنا من حال إلى حال. بعد العداوة زرع المحبة بيناتنا. محمد ابتسم. لوتي أصلا هو من أول ما شافها يوميا يسأل عنها سؤال شكل، بس يمكن كان خايف من الفكرة، لأن مثل حالتي ما مصدقين وأخينا تراضينا ويا بيت عمي. أمي طارت من الفرح تتمنى هسه تروح تخطبها. اجت سجا مبوزة: سجا ها عمه، مبين منها الصراحة تحبيها أكثر مني. سعاد: انت يا بنتي اللي مدامتني، بنيتي اللي ظلمتها بحقدي. لابا أمي بسرعة بجت، وسجا قامت حضنتها. سجا: كافي عمه، ترى والله نسيت وشي راح من زمان، بس حبيت أتشاقى وياك. لابا صرت أشكن أنه الله سبحانه وتعالى أخذ مهند حتى يبرد نار الحقد والانتقام عند أمي. اتفقنا انه ثاني يوم نروح كنا سيارتين البيت عمي نخطب فاطمة، انطيناها مخبر بجيتنا، بس ما جبنا طابي للسالفة. محمد مبين من شكله فرحان. وصلنا النجف ويا صلاة الظهر، بعدنا بالباب مال بيت عمي، ومحمد كان جاي ينزل بالعربانة أمي. انفتح الباب وطلع راح. ردت أوقع من الهبطة، قلت هسه يطردنا من الباب، بس الفاجئني بادر بالسلام ويا محمد، بس أمي سلم عليها من بعيد. أدري ما يحبها، بس حاله حالنا، يريد يتم الصلح بعد ما كان مصمم على الانتقام، وفعلا أنا الوحيدة اللي الانتقم مني. سلم على الكل بسلام عادي، حال أي شخص يجي ضيف من واجبه يحترم ضيفه حتى لو كان عدوه. ما سلم علي أبد، ولا كأنه شافني. دخل وإحنا وراه، وعمتي تلقتنا بسلامها الحلو. فاطمة طلعت عبايتها سلمت علينا، بس رفعت عيني اجت بعينه بسرعة دار وجهه ودخل البيت. كلنا قعدنا بالاستقبال، وفاطمة جابت ماي انطته الراهب ووزع للكل. وصل يمي حط الدولكة والقلاص على الميز مونطاني. شلون فشني يتعامل وياي بكل برود، صدق انقهرت. بعدها راح جاب سمك شوي، ومحمد راح وياه. احس روحي بحلم، ما مصدقه، والحلو بالموضوع الكل فرحانين ويضحكون، ولكنه قبل بيناتنا عداوة. محمد من اجينا بعد
يعتذر من راهب لأن رمى عليه وصوبه بإيده، بس راهب قال لا تفتح دفاتر قديمة، خلي كل شي ورا ظهرنا وإحنا ولد اليوم. وفعلا راهب وراهبة ومحمد مخلصين هالضحك وسوالف، وأنا وأمي وسجا يم الحجية قاعدات. تالي عمتي قالت الحجية يما أنت مو خطار، قوم أنا ويا فطومة حضرنا الأكل. لا مرت رافد تستحي، بس من حكت الحجية نهضت البنية، رحنا أنا وياها للمطبخ، ساعدنا فاطمة كل شي جاهز، بس رتبنا بالماعين. بعدنا قعدنا نتغدى وراهب اللي ينقل بالصواني والماعين، بدت بس يباولي بنظرة وحدة بس ولا كأنه يشوفني. أحس إن احترقت روحي بسببه، حسيت بعد ما يهبني مثل قبل. كملنا الغدا ونقلنا المواعين للمطبخ، الولد ظلوا بالاستقبال وإحنا رحنا الغرفة الحجية لأن تعبانين من الطريق. قالت تعال نتمددا بالغرفة أخذنا راحتك. ما كنت أدري فاطمة حاشي لعمتي على موضوع السحر. الحجية أم رافد أكو سيد بالحلة قريب عن الإمام زيد بن علي عليه السلام، اسمه سيد علي، سامعة بيه من زمان، أريد أخذك إليه أنتي ولارا. أم رافد خيتي أنا ما بيا حيل، عود أخذي لارا وهي تجيب لي وياها بيرق أو لو بخور. الحجية هذا هو، جاء اليوم أنتم تبعتون هنا لين السيد يقعد الصبح ياخذ خيبة حتى أخذ للارا. أم رافد والله أكيف، بس شوف الولد خاف عندهم شغل ما يقدرون يظلون. لارا عمتي طلبت من رافد ومحمد نبات، بس رافد قالها ما أقدر. بعد ما لحد عمتي يلا وافق. بالليل راهب أخذ محمد ورافد عزمهم على شط الكوفة. من راحوا أمي فاتحت عمتي بموضوع خطوبة فاطمة. عمتي تفاجأت من بس ما حكيت شي، قالت خلي أسأل أخوها وبعدين أرجع لكم الخبر. الساعة 11 بالليل يلا رجعوا قاعدين بالصالة متجمعين ضحك وسوالف، وهو ولا حتى معبرني. قاعد قدامي عينه بموبايله، أنا عيني علي ما شلتها أبد، عيوني وحدهن مركزات بي. رفع عينه باوالي ارتبكت ابتسم بطرف شفته ورفع حاجبه. أحس فشني لأن كنت أباوله وابتسامة مبين يستهزئ. وأنا شوية وفاطمة فرشت الإخواني وحدهم، وأنا وسجى وفاطمة فوق بغرفة فطومة، وأمي بغرفة الحجي. قهرني بتصرفاتها مثل قهر ما لقيت روحي غير جريت موبايلي من شفتهم نامن. بالبداية ترددت، بس بعدين كتبت له ترى بدون ما انتبه، لا بوعت لك لا تاخذ نظرتي بغير فكرة. ثواني وطلع مرئي دز لي راهب نظرة مثل شنو ستلارة. لارا ارتبكت بالموبايل بيدي يختض. كتبت له خاف عبالك كنت باولك لين عندي شي، ترى ما ميت عليك، بس بدون ما انتبه باوعت لك، واصلا بالي مو يمك. راهب شاي يمن بالك. لارا اذا ما ينزل لساني ما ارتاح لان غبية ما اعرف اجمع كلمتين واحكيهن الا بصورة صحيحة لين ارتبك واقوم اردم العلوة بالنص. اتي حتى لساني. كتبت لراهب ما تجوزين ابد. لا بالعات بقي عرفته واجه بعد لان انا كتبت له هو. 5 دقائق وجتني رسالة منه. بمجرد ما فتحت عيوني على وسعهن وانا اشوف صوري دازهن، يعني من كنا قاعدين كنا سوا، وعينه موبايله كان ياخذ لي لقطات صور بدون ما حد يدري يحس بي. ما اعرف جاوبه وانا اشوف عن عيوني عليه بالصورة. راهب كلش ما منتبه علي. تصبحين على خير.